مرحبا بالإخوان المتابعين مدونة محترفي الإعلاميات. إذا في هذا الدرس الجديد شركة يوغوف، الشركة اللي انتشرت بشكل كبير وكنعرفوا كاملين بلي هذه الشركة هي شركة عالمية ودارت واحد الضجة كبيرة في يعني في الدول العربية، خصوصا الدول اللي مهتمة بالربح من الإنترنت. فهذه شركة يوغوف العالمية عندها عدة فروع في الدول العربية. بطبيعة الحال السيستم ديال هذه الشركة للربح من الإنترنت هو سيستم فريد جدا، وخصوصا انك ما كتحتاجش وقت كبير وما ما تحتاجش يعني شي خبرات ولا شي مهارات ولا شي دبلوم. نو، كتجي انك كتلقى الرابط اللي غادي نعطيه لك في اسفل هذا الفيديو، كتكليكي عليه، كتحط الايميل ديالك والباسورد يعني كلمه السر ديالك تختارها وتدخل لهاد الشركه. فغادي يعطيوك واحد الاستطلاعات غادي تلقاها هنا في هذه الخانه هذه. فملي كتكليكي هنا كتلقى استطلاعات، هذه الاستطلاعات كتقوم بالاجابه عنها فتحصل على نقاط، يعني ربما تحصل على 100 نقطة، ربما 50، ربما 200 نقطة إلى آخر ذلك. فعندما تحصل على نقط، فهذه النقط يعني كما تشاهدون معي الآن في حسابي 1345 نقطة. فعندما تصل إلى 5000 نقطة، هذه ال 5000 نقطة ممكن أنك تحولها إلى 5000 دولار بالضغط على استرداد. فعندما تضغط على استرداد فبذلك أنت قمت باسترداد 5000 نقطة وحولتها إلى 50 دولار. فما عليك سوى أن تنتظر شهر أو شهرين أو شهر ونصف لكي تستسلم أموالك. فعندما تستسلم أموالك سوف يرسل لك رسالة في الإيميل أو الجيميل الذي تسجلت به، وستشاهد أن هناك يوغوف كاش بايمنت باختار إصدار حوالة نقدية لصالحك. فهذه يعني في 30 مايو كما تشاهدون قبل يومين قد توصلت بمبلغ 50 دولار، عفوا 200 دولار. يعني أنا قمت بالإجابة عن العديد من الاستطلاعات، وكذلك سأعطيكم أفكار قوية لزيادة النقاط لكي تحصلون على نقط كثيرة جدا وتحصلون على مبلغ مثل هذا. هذا هو أقل مبلغ حصلت عليه في موقع يوغوف، لأن المبالغ التي حصلت عليها في موقع يوغوف تصل إلى 400 دولار 500 دولار. ولكي أريكم مثلا لاحظوا معي هنا 450 دولار إلى آخر ذلك. فهنا العديد من لاحظوا معي 400 دولار. فهذه كلها إثباتات دفع من شركة يوغوف العالمية. فأخي العزيز، فطريقة الاستسلام عبر ويستر يونيو، فكما تشاهدون معي هذا هو الرقم الذي تسجله في هاتفك، وبعد ذلك تذهب إلى أي وكالة قريبة ويستر يونيو وتعطيهم هذا الرقم ويعطونك 400 دولار أمريكية نقدا. فأخي العزيز، يجب أن تراعي لمرحلة مهمة جدا وهي إدخال البيانات. فكما تشاهد معي هنا عثمان بوطيب، فالاسم مهم جدا لكي تستسلم أموالك بدون مشاكل. اكتب الاسم كما هو عندك في البطاقة الوطنية. ممتاز. إذا استرداد النقاط، فتم إضافة خيار جديد للشركة لمن أراد أن يحصل على الأجر، وهو التبرع ب50 دولار لمنظمة أطباء بلا حدود، وكذلك ستكلفك يعني 5000 نقطة إذا أردت أن تتبرع. وإذا أردت أن تحصل على أموالك 50 دولار، فما عليك سوف يظهر لك هنا خيار الاسترداد وتضغط عليه وتكتب اسمك الصحيح وبالعربية كذلك، وسوف تحصل على أموالك عندما يرسل لك رسالة في الجيميل. فإخوان، الآن نتكلم عن الأفكار التي ستجعلك يعني غني وستجعلك أنك تحصل على مبلغ محترم. ولكي لا أحد يشكك في كلامي ندخل في التفاصيل لكي أريكم النتيجة أول شيء وندخل إلى الأفكار. أنا سأعطيكم فقط الأفكار ولن أعطيكم يعني طريقة العمل. يعني لكل شخص مهاراته ولكل شخص يعني طريقة إيصال الفكرة. إذا كما تشاهدون معي الاستردادات، فكما قلت لكم فقد استسلمت يعني المبلغ في قبل يومين 30 مايو. فلنرى، فلقد حصلت على 200 دولار، يعني هذا ممتاز. إذا لاحظوا معي هنا في يعني الأمس، يعني البارحة قمت ليس البارحة بل اليوم قد استرددت 50 دولار. يعني البارحة في الليل قمت باسترداد 50 دولار نقدا مقابل 5000 نقطة. يعني البارحة كان عندي تقريبا 6000 نقطة في حسابي، وقد
استرددت يعني 50 دولار، والآن أنا أنتظر لأن يتم إرسال 50 دولار. سيتم جمع هذه ال50 مع هذه ال50 مع هذه ال50، يعني كل شهر يتم جمع لك الاستردادات وإرسالها لك. مثلا قمت باسترداد 4 استردادات، فالمجموع هو 200 دولار، يوصل لك 200 دولار. ولكي أريكم يعني الاستردادات التي حصلت عليها، تقريبا يعني مدة العمل في هذا الموقع شهر أو يعني 4 شهور تقريبا. فلاحظوا معي تقريبا يعني 5 شهور من العمل. لاحظوا معي كل هذه استردادات. فالموقع تقريبا حصلت يعني منه تقريبا ما يجاوز يعني 1500 دولار أو أكثر على ما أظن. فلاحظوا معي يناير، نعم يناير 9 يناير 2016. لاحظوا معي كل هذه، فأنا ابتدأت العمل من يناير 2016، فقد حصلت على كل هذه الأموال كما تشاهدون معي. هذه كلها استردادات، وإذا أردت أن أجمعها فسأحصل على تقريبا 1600 أو 1500 أو 1700 دولار. فالشركة قوية جدا وتتيح لك فرصة عمل حقيقية. لكن كيف تحصل على الأموال يعني بشكل كبير، كيف تحصل على النقط بشكل كبير؟ فهنا سأتطرق إلى الأفكار المهمة أخي العزيز، وهي كالتالي. أول شيء أخي العزيز، فبعد أن تتسجل من الرابط الموجود في أسفل هذا الفيديو، فسأريك الطريقة الرائعة التي سوف يعني سوف أبحث عن، لاحظ معي الريفر، أخبر صديق. فالريفر مهم جدا وعنده أفكار قوية جدا لكي تصل إلى نقط خيالية، لكي تربح نقط خيالية. فممكن في 3 أيام تحصل على 50 دولار، في 3 أيام تحصل على 50 دولار. لكن يبقى يعني العامل الأساسي هو الصبر والعمل. إذا لم تعمل، إذا لم تصبر، فلن تصل إلى أي نتيجة. فممتاز، هذا الريفر يعني هذا الرابط الخاص بك، إذا أعطيته إلى أي صديق وتسجل عن طريقك، فأنت ستحصل على 200 نقطة. يعني بمجرد أن هذا الشخص يتسجل ويقوم بالإجابة عن 5 استطلاعات، فستحصل أنت على 50 دولار، بشرط أن يقوم بالإجابة عن 5 استطلاعات. فبعد أن يجيب عن 5 استطلاعات أنت تحصل على 200 نقطة. ممتاز. إذا تسجل مثلا 10 أشخاص فستحصل على 200 نقطة. ممتاز. ف10 أشخاص ستحصل على 200 نقطة. فأخي العزيز، هناك طرق التسويق أو طرق إيصال هذا الرابط الخاص بك يعني للمبتدئين لكي أسهل عليهم الفهم. فهناك اليوتيوب، يمكنك الآن أن تقوم بعمل قناة في اليوتيوب، ويمكنك أن تقوم بعمل شرح، يعني تشرح كما أنا أشرح لك الآن هذا الدرس، وتشرحه إلى الأصدقاء الخاصين بك. تضع هذا الفيديو في الفيديو الذي شرحته، تضعه في اليوتيوب وتضع الرابط الخاص بك. فعندما أي شخص يشاهد المقطع الفيديو الخاص بك ويتسجل من الرابط الخاص بك، فكذلك هو سيتسجل وسيربح، وأنت كذلك ستربح. فهو عندما يربح أنت تربح 200 نقطة. فممتاز. فعملية التسجيل شروطها هي أن يقوم بها هذا الشخص عندما يتسجل، يقوم بالإجابة عن 5 استطلاعات وتربح أنت 200 نقطة. ممتاز. فهناك طريقة أخرى كذلك في الفيسبوك، ممكن أنك تضع هذا الرابط في الفيسبوك، مثلا في صفحات الفيسبوك، في البروفيل الخاص بك. إذا كان عندك 5000 صديق في الفيسبوك، وكل هؤلاء الأصدقاء أو 3000 صديق تسجل من الرابط الخاص بك، فهذا يعني ستربح تقريبا يعني عدد محترم، ربما يعني عدد كبير من ربما 300 دولار، ربما 400 دولار، ربما 500 دولار. فهذا ممتاز. ممكن كذلك أن تتجه إلى ترايدونت، منتدى ترايدونت به مهتمين بالربح من الانترنت في هذا المجال. فما عليك سوى تدخل إلى منتدى ترايدونت، وكما تشاهد معي ربما تدخل إلى اليوتيوب، أو ربما تدخل إلى مثلا تدخل إلى ترايدونت وتدخل إلى القسم يعني الذي مهتم بالربح من الانترنت. فكما تشاهد معي هنا سوف أدخل مثلا ركن التطوير، ركن مجالات، ركن اللغة، ركن نادي جوجل، ركن الاستضافة، مثلا ركن نادي جوجل. فممكن أن تضع أنت موضوع حول الربح من الانترنت، فالربح من الانترنت ومن الشركة يوغوف، وتضع لهم موضوع. ويعني فلاحظ معي هذا الشخص كتب موضوع وعدد الزيارات 29860 زائر. فلاحظوا معي هنا 1100
339 ألف، يعني على حسب الموضوع. إذا كتبت موضوع يعني كما تشاهدون معي هذا موضوع خاص بي كما تشاهدون معي عثمان بوطيب، فطريقة زيادة عدد المشتركين في قناة اليوتيوب كما تشاهدون معي 2961، هذا كذلك موضوع خاص بي. لاحظ معي 700، هذا موضوع خاص بي. فلاحظ معي 1213 زيارة وعدد الردود. فهذا يعني ترايدون، فهذا منتدى واحد فقط، فما بالك بالمنتديات الأخرى؟ فإذا وضعت 5 مواضيع في هذا المنتدى وحصلت على 10,000 زيارة، وكذلك في منتدى آخر، فما هذا يعني يعتمد على الصبر ويعتمد على العمل. إذا عملت كثيرا ربحت كثيرا. فهذا الموقع شركة يوغو هي قوية جدا في الربح من الإنترنت. فإذا أردت فقط أن تعتمد فقط على الإجابة عن الاستطلاعات فممكن، ولكن أنا لا أنصحك بهذه الطريقة أخي العزيز، لأن الكثير من الأشخاص، ونحن في عالم السرعة، وكثير من الأشخاص يريدون الربح بشكل يعني سريع، يعني بشكل سريع. فالطريقة التي يعني هي بطيئة جدا إذا أردت أن تربح بدون هذه المشاكل هي الضغط على الاستطلاعات المتوفرة، وستأتيك هنا استطلاعات وتقوم بالإجابة عنها. إذا أجبت عن استطلاع ممكن أن تربح 100 نقطة، ممكن 40 نقطة، ممكن 50 نقطة، يعني على حسب يعني مدة الاستطلاع، إذا كان كبير، إذا كان صغير، إذا مثلا 4 دقائق 5 دقائق. فهذه كلها مراحل يعني لا بد من تجربتها لكي تفهم الموقع بشكل يعني أكثر، وكذلك لكي تفهم يعني النظام الخاص بالريفر، لأن لديه قوة كبيرة جدا في تحصيل نقط كثيرة كذلك أخي العزيز، لكن تحتاج إلى العمل. أنصحكم بقنوات اليوتيوب، أنصحكم بإنشاء مدونة، أنصحكم بالنشر في المنتديات، وكذلك أنصحكم بشكل كبير وكبير بتوصية أصدقائكم في الفيسبوك بإرسال لهم الرابط، خصوصا العائلة، خصوصا الأصدقاء الذين تثق فيهم ويثقون فيك. فعندما ترسل لهم الرابط ويتسجلون عن طريقك، فأنت كذلك ستحصل على 200 نقطة، وبذلك ستحصل على أموال. يعني ستجد أنك كل شهر تحصل على $500 أو $400 كما أنا أحصل. فكما تشاهدون معي هنا يعني في 10 مايو حصلت على $400، وهنا 30 مايو حصلت على $200، يعني تقريبا يعني المدة يعني أقل من 20 يوم حصلت يعني على $600. فهذا ممتاز، يعني أقل من 20 يوم أو 20 يوم حصلت على $600. كذلك أنتم ممكن أن تحصلوا على هذا المبلغ، لكن يجب العمل والعمل. إذا إخوان، أكون قد انتهيت من هذه الحلقة. إذا رابط التسجيل هو موجود في أسفل الفيديو، أنصحكم بالتسجيل الآن وبدأ العمل في هذه الشركة القوية، لأن هناك الكثير من الأشخاص حققوا نجاحات كثيرة في موقع يوغو. وإلى اللقاء في درس آخر إن شاء الله. كان معكم عثمان بوطيب، وفقكم الله.